بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله. كنتمنى تكونوا كاملين في احسن الاحوال. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا اخر جزء في ملخص الاعداد العقديه، وغادي نشوفوا فيه ان شاء الله الكتابه الاسيه ليكريتور اكسبونونسيال. غادي نشوفوا فيه لي فورمول دو لير صيغ اولر. غادي نشوفوا فيه لي ترانسفورماسيون يعني التحاكي والازاحه والدوران، ترانسلاسيون لوموتيسيي روتاسيون. دونك على بركه الله نبداو. بالنسبه لا نوتاسيون ار فوا اكسبونونسيال اي تيتا، ديجا شفنا لا فورم الجبريك دان نومبر كومبلكس، يعني تيكون عندي زد خاصني نكتبو على هذا الشكل ا بلس اي بي. هادشي اللي كنقصدو بالكتابه الجبريه، الشكل الجبري ديال واحد العدد العقدي يعني نكتبوه على هذا الشكل. وبالنسبه للشكل المثلثي يعني كنحسبوا لو موديل ديال هذا العدد العقدي وكنعملوا به، وكيبقى لي هنا ا على لو موديل زائد اي بي على لو موديل. كنقلب على الزاويه اللي القوس ديالها ا على لو موديل ديال زد، والسينوس ديالها هو بي على لو موديل ديال زد. هذيك الزاويه راها لارغومون ديال زد، وقلنا بما انه ماشي غير زاويه واحده اللي عندها نفس السينوس ونفس الكوسينوس يعني كاينين بزاف، اذا حتى لي زارغومون راه كاينين بزاف. داكشي علاش كنقولوا لارغومون ديال زد راه كتوافق هاد الزاويه بترديد دو بي، يعني كل ما جبنا دوره كنطيحوا في نفس لو بوين اللي الافصول ديالها والارتوب ديالها ا على لو موديل ديال زد و بي على لو موديل ديال زد، يعني راه عندها نفس السينوس ونفس الكوسينوس ديال لارغومون الاولى. دونك في حاله مثلا حسبنا لو موديل ديال زد ولقيناه راه كيساوي ار، لو موديل ديال زد كيساوي ار، و لارغومون ديال زد كتوافق تيتا بترديد دو بي. هنا الشكل المثلثي ديال زد يعني زد راه كيتكتب على هذا الشكل، زد راه كيساوي ار عامل لي كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. وكنكتبوا هذه الكتابه يعني زد راه كيساوي، هنا كنديروا ار وهنا فيرغول تيتا. دونك هذه الكتابه هذه هي اللي كتسمى الكتابه المثلثيه او الشكل المثلثي ديال واحد العدد العقدي زد اللي كيتكتب على هذا الشكل ا بلس اي بي. دابا غادي نجيو للكتابه الاسيه. الكتابه الاسيه ايضا خاصنا نعرفوا لو موديل، يعني بحال الكتابه المثلثيه خاصنا نعرفوا لو موديل ديال زد، خاصنا نعرفوا لارغومون ديال زد، ومنها كنجي كنقولوا ديريكتومون راه هاد زد راه كيتكتب على هذا الشكل كيساوي ار اكسبونونسيال اي تيتا. دونك راه بحال الكتابه المثلثيه. هنا راه عندي ار يعني لو موديل، وكيبقى ليا كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا هو اللي كنعوض باكسبونونسيال اي تيتا. دونك بالنسبه لاكسبونونسيال اي تيتا، اكسبونونسيال اي تيتا راه كيساوي كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. غنجيو دابا لي بروبريتي، سوا تيتا اي الفا دو ريال اي ان انتي ناتوريل. الوغ قلنا لي بروبريتي سويفونت. هاد لي بروبريتي راه ديال ليكسبونونسيال، يعني الا عندي اكسبونونسيال اي تيتا فوا اكسبونونسيال اي الفا راه كيساوي اكسبونونسيال اي تيتا بلس الفا اي الفا. كنعملو باي كتبقى لينا اكسبونونسيال اي تيتا بلس الفا. نفس الشيء الا عندي اكسبونونسيال اي تيتا على اكسبونونسيال ناقص على اكسبونونسيال اي الفا كتساوي اكسبونونسيال اي تيتا ناقص اي الفا. كنعملو باي كتبقى لينا اكسبونونسيال اي عامل لي تيتا ناقص الفا. وبالنسبه لواحد على اكسبونسيال اي الفا كتساوي اكسبونسيال ناقص اي الفا اكسبونسيال اي تيتا على بوسونس ان كتساوي اكسبونسيال اي ان تيتا. هذه هي لا فورمول دو موافر اللي ديجا شفنا في الفيديو اللي فات. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لي بروبريتي. دونك دابا اي عدد عقدي الموديل ديالو واحد ولارغومون ديالو كتوافق تيتا بترديد دو بي راه كيتكتب على هذا الشكل اكسبونسيال اي تيتا، او كيساوي كوس، قلنا كيساوي كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. دونك الا سمينا هذا زد، الا بغينا زد بار غنلقاوه راه كيساوي اكسبونونسيال ناقص اي تيتا اللي كيساوي كوس تيتا. ما تشوفش هنا ناقص ودير حتى هنا ناقص، لا، فاش تيكون عندي ناقص اي تيتا الناقص تيمشي غير مع اي ناقص اي سينوس تيتا. دونك هذا هو زد بار، حيت فاش تنبغيو نديرو المرافق ديال واحد العدد العقدي كنجيو لحدا اي وكنبدلو الاشاره، نفس الشيء اللي درنا هنايا. الباغ ديال هذا القوس تيبقى نفسه ولكن قدام اي كان زائد ورجعت ناقص. دونك دابا كتلاحظوا الا جمعنا اكسبونونسيال اي تيتا مع اكسبونونسيال ناقص اي تيتا يعني نديرو اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال ناقص اي تيتا. هذه غتعطينا
غيمشي اي سينوس تيتا مع اي سينوس تيتا غيمشي، غتبقى ليا جوج كوس تيتا، جوج كوس تيتا، حيتاش ديجا شفنا بلي زد بلس زد با راه كتساوي جوج فوا لو ريال ديال زد، يعني هي هادي جوج فوا لو ريال ديال زد. حنا بغينا الكوس بدلاله ليكسبونسيل، يعني غنحيدو هاد الجوج هنايا وغادي نجيبو هاد المقام. دونك كوس تيتا راه كيساوي اكسبونسيل اي تيتا بلس اكسبونسيل ناقص اي تيتا على جوج. دائما نعقل على هادو باش الا نسيت هاد الفورمول غادي نخرجها انطلاقا من هادو بنفس الطريقه اللي درنا، وهذه كتسمى لا فورمول ديلير. دونك الا بغينا السينوس، يعني هادو شفنا راه الا جمعناهم كيمشي لينا السينوس، دونك خاصنا شي طريقه باش يبقى لينا السينوس. باش يبقى سينوس ويمشي الكوس غنديرو هذا ناقص هذا، غادي نديرو اكسبونسيل اي تيتا ناقص اكسبونسيل ناقص اي تيتا. الا درنا ناقص بيناتهم غيمشي الكوس مع الكوس، اي سينوس تيتا ناقص ناقص اي سينوس تيتا هي جوج اي سينوس تيتا. نكتبوها هنايا اكسبونسيل اي تيتا ناقص اكسبونسيل ناقص اي تيتا كتساوي، غيمشي الكوس مع الكوس، كتساوي جوج اي سينوس تيتا. حنا بغينا سينوس تيتا، غادي نحيدو هاد جوج اي غنجيبوها لهنايا جوج اي. دونك سينوس تيتا كيساوي اكسبونسيل اي تيتا ناقص اكسبونسيل ناقص اي تيتا على جوج اي، وهذه ايضا لا فورمول ديالها. دونك بالنسبه للصيغ اولر دابا هما هاد جوج كوس تيتا وسينوس تيتا بدلاله اكسبونسيل اي تيتا و اكسبونسيل ناقص اي تيتا. دونك امتى كنستعملو هاد لي فورمول؟ كنستعملوهم في لا لينييريزاسيون، في الاخطاط. يعني كمثال في لي زانتيغرال، الا عندي واحد الداله مثلا كوس على بوسونس 3 دي اكس وبغيت الاصليه ديالها باش نلقى الاصليه ديال هذه ديريكتومون صعيبه، دونك هذه خاصنا نعوضها بشي داله اخرى اللي كتساويها ولكن سهل نلقاو ليها الاصليه. من هنا كنجيو نطبقوا لي فورمول ديالها. نشوفوا حنا غير مثال كيفاش تكون عندنا او كاري. مثلا بغيت كوس او كاري كوس اكس او كاري كيساوي، غنعوضو كوس اكس، عندنا هنا كوس تيتا كيساوي اكسبونسيل اي تيتا بلس اكسبونسيل ناقص اي تيتا على جوج. الا بغينا كوس اكس يعني بلاصه اكس غادي نديرو تيتا، بلاصه اكس غادي نديرو تيتا. يكون عندي هنا كوس دو تيتا ولا 3 تيتا، غتكون عندي هنا اكسبونسيل اي دو تيتا زائد اكسبونسيل ناقص اي دو تيتا على جوج. نفس الشيء هنا غنعوضو هذه قلنا باكسبونسيل اي اكس زائد اكسبونسيل ناقص اي اكس. يعني هذا التعبير اللي عندي في الداخل هو اللي كيكون حدا الاي زائد على جوج، هذه على جوج الكل او كاري. هذه دابا غادي ننشروها متطابقه، ما غادي ننشروها، غادي نخرجوا اولا هاد واحد على جوج هذه اللي هي واحد على 4 باش هي واحد على جوج او كاري. غتبقى لي هاد المتطابقه هامه الا نشرناها اكسبونسيل اي اكس او كاري، غنطبقوا عليها هذه اكسبونسيل اي اكس او كاري هي اكسبونسيل اي جوج اكس، اكسبونسيل اي جوج اكس زائد جوج فوا اكسبونسيل اي اكس فوا اكسبونسيل ناقص اكس هي جوج فوا اكسبونسيل زيرو اللي هي جوج زائد اكسبونسيل ناقص اي جوج اكس، اكسبونسيل اي اكس او كاري. هذه متطابقه هما نشرناها. علاش خرجت لينا جوج؟ حيتاش درنا جوج فوا اكسبونسيل اي اكس فوا اكسبونسيل ناقص اي اكس، اكسبونسيل اي اكس فوا اكسبونسيل ناقص اي اكس. الا طبقنا عليها هذه غتعطينا اكسبونسيل اي فوا اكس ناقص اكس هي زيرو، دونك اي فوا زيرو زيرو، اكسبونسيل زيرو كتساوي واحد، كتبقى لينا جوج. هذه راها كتساوي واحد على 4. غادي نجيب اكسبونسيل ناقص اي جوج اكس لحدا اكسبونسيل جوج اكس، اكسبونسيل اي جوج اكس زائد اكسبونسيل ناقص اي جوج اكس زائد جوج. غندخل عليهم دابا واحد على جوج، غتبقى ليا غادي نخلي غير واحد على جوج وندخل واحد على جوج للداخل، يعني غادي نشرح عليهم واحد على جوج وتبقى لي واحد على جوج هنايا. غتولي هذه هي اكسبونسيل اي جوج اكس زائد اكسبونسيل ناقص اي جوج اكس على جوج زائد جوج على جوج هي واحد. هذه كتساوي واحد على جوج. دونك شنو قلنا قبيله على هذه؟ باش يكون عندي اكسبونسيل اي هو واحد العدد زائد اكسبونسيل ناقص اي هو واحد العدد على جوج، هذه راه كتساوي كوس ديال هذاك العدد اللي عندي حدا اي. دونك هذه راه كتساوي كوس جوج اكس زائد واحد. دونك هذا هو الاخطاط، يعني كوس او كاري كنحيدو الاس، يعني كنتهناو من الاس وكتولي لينيير، كتولي خطيه. هادشي اللي كنقصدو بالاخطاط ولا لا لينييريزاسيون، يعني ما كيبقاش عندنا الاس.
هادشي في حالة عندي او كاري. في حالة عندي أس 3، في حالة مثلا بغيت كوس أس 3، هنا غادي ندير أس 3، عاوتاني غندخل 1 على 2 أس 3 غتولي هي 1 على 8، وغنشر المتطابقة الهامة الثالثة، وفي الآخر غنجمعهم، يعني اللي عندهم نفس العدد الحدائي غادي نجمعهم لواحد الطرف وندخل عليهم عاوتاني 1 على 2، ولا هاد بلاصة عوض ما ندخل عليهم 1 على 2 هادي باش غادي نعوضها مثلا من هاد المرحلة لهاد المرحلة، هادي غادي نعوضها باش غادي نخلي هنا 1 على 4، غادي نخلي هنا 2، ولكن باش غادي نعوض هادي الا جينا لهنايا اكسبونسيل اي تيتا زائد اكسبونسيل ناقص اي تيتا شحال كتساوي؟ هاد 2 كتساوي 2 كوس تيتا. غادي نجي لهنا غادي ندير 2 كوس 2 اكس. دونك سواء درت هكا سواء درت بحال الاول ما كاين حتى شي مشكل، راهم بحال بحال في كلتا الحالتين كنخرج الريزولطا. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للاخطاء. غادي ندوزو دابا لي ترانسفورماسيون. بالنسبه لي ترانسفورماسيون عندنا الازاحه، غادي نبداو بالازاحه، soit m, m' et oméga, 3 points du plan complexe et u, un vecteur. La translation, si m' est l'image de m par la translation t de vecteur u, alors z' est égal à z plus a. Et l'égalité z' est égal à z plus a est appelée l'écriture complexe de cette translation. إلا كانت m' هي الصورة ديال m بالإزاحة t ذات المتجهة u، راه الكتابة العقدية ديال هاد الإزاحة هي z' تساوي z بلس a. كتكون عندنا واحد النقطة m وكنبغيو نحولو هاد النقطة m لنقطة m' بواحد الإزاحة u. دونك نفترضو مثلا عندنا m' هنايا، راه من m حتى ل m'، من m حتى ل m' نفسها u، متجهة u، حيتاش هاد m حولناها بهاد المتجهة u. دونك غتكون عندي المتجهة m' راها كتساوي متجهة u، وكنكتبوها هكا تي دو m تساوي m' تكافي أن المتجهة m حتى ل m' راها كتساوي متجهة u. كننطلقوا من هذه، وهذه كتكافئ إلا عندي جوج متجهات متساويين، هذا كيعني أن الألحاق ديالهم متساويين. هذه اللحق ديالها راه كيساوي z' ناقص z، وهذه اللحق ديالها راه عطاونا a هو اللحق ديال u. هذه غادي تعطينا حنا بغينا z' بدلاله z راه كيساوي، غادي نرجع z الطرف الاخر غتولي هي z زائد a. دونك هذه هي ليكريتور كومبلكس ديال ترانسلاسيون. كنطلقوا دائما من التساوي ديال المتجهات حتى كنخرجوها. بالنسبه لوموتيسيي، soit k un réel non nul si m' est l'image de m par l'homothétier h de centre oméga et de rapport k. دونك بالنسبه للوموتيسيي كيكون معروف بالسنتر ديالو و k. دونك اللي غنعقلوا عليه ان التحاكي عنده السنتر وعنده النسبه k، النسبه ديالو k. الوغ ليكريتور كومبلكس ديالو راه كتكتب على هذا الشكل z' ناقص اوميغا كتساوي k فوا z ناقص اوميغا. الا بغيت زد بريم غادي نرجع هاد اوميغا لهنايا غتولي زائد زد بريم راه كيساوي ك فوا زد ناقص اوميغا زائد ك. هاد الكتابه هي اللي كتسمى ليكريتور كومبلكس دو سيت اوموتيسيف، يعني الكتابه العقديه ديال هاد التحاكي. في حاله عندي تحاكي دابا المركز ديالو اوميغا، المركز ديالو اوميغا، دونك بالنسبه لواحد النقطه ام هنايا، مثلا عندي واحد النقطه ام هنايا، نفترض مثلا هاد النقطه ام بغينا نحولوها لهنايا، هذه هي ام بريم. الا كانت هذه هي ام بريم غادي تكون عندي هذه المتجهه دائما كنبدا من اوميغا لام بريم، غتكون عندي المتجهه اوميغا ام بريم راها كتساوي النص ديال اوميغا ام، يعني كتساوي 1 على 2 اوميغا ام. اذا هذا التحاكي راه النسبه ديالو 1 على 2. نفترض مثلا الا بغينا ام هنايا، يعني هنا، دونك الا بغينا ام هنايا هذه هي ام بريم، الا بغينا ام بريم هنايا غتكون عندي اوميغا ام بريم راها كتساوي 3 ديال اوميغا. دونك هذا التحاكي نسبته ك تساوي 3. دونك التحاكي راه ام يا اما غادي نحولوها لهاد الجهه او لا غادي نحولوها لهاد الجهه، اللي كيتحكم هو ك. في حاله ك محصور بين 0 و 1 راه ام بريم كتكون بين اوميغا و ام. في حاله ك كبر من 1 راه ام بريم الصوره ديال ام كتكون هنايا، يعني كنلقاو ام بين
اوميغا او ام بريم. في حاله سالب راه كنلقاو ام بريم هنايا، يعني اوميغا هي اللي كتكون بين ام و ام بريم، ودائما كننطلقوا من اوميغا من المتجهه اوميغا اوميغا ام بريم، وكنديروا راها كتساوي ك فوا اوميغا ام. دونك اش دو ام تساوي ام بريم تكافي ان قلنا اوميغا، كنطلقوا دائما اوميغا ام بريم راها كتساوي ك فوا اوميغا ام. دونك دابا عندي تساوي متجهتين، دونك الالحاق ديالهم متساويين، يعني غتخرج لي هذه اللحاق ديال هذه هو زد بريم ناقص اوميغا، وهذه ك فوا زد ناقص اوميغا. دونك الا بغيت زد بريم راه كيساوي ك فوا زد ناقص اوميغا زائد اوميغا. دونك هذه الكتابه هي الكتابه العقديه ديال التحاكي. بالنسبه للدوران، الدوران ايضا كيكون معرف السنتر ديالو اوميغا وبالزاويه، يعني مثلا لو عندي واحد النقطه ام، هاد النقطه ام غادي ندوروها بواحد الزاويه وغتعطينا ام بريم. دونك عندي من هنا حتى لهنا المسافه اوميغا ان. دونك الا دورنا هاد النقطه ام غادي تجي يا اما هنا يا اما هنا، ولكن خاص ديك الصوره ديال ام تبقى في نفس الدائره، يعني خاص يبقى عندي هاد نفس الشعاع. دونك من هنا حتى لهنا غتخرج لي النقطه ام بريم، هنايا ام بريم، وخاص تبقى عندي هاد المسافه نيت هي هاد المسافه باش يكون عندي دوران، باش يكون عندي الدوران. يعني راه الزاويه بوحديتها ما كافياش، خصنا نزيدوا عليها هاد الشعاع يبقى نفسه. دونك هذه هي الزاويه ديال الدوران تيتا. دونك بالنسبه للدوران اللي نعقل عليه انه هاد المسافه خاص تبقى نفسها هي هاد المسافه، يعني من اوميغا ام حتى اوميغا ام بريم راهم متساويين، وهاد الزاويه اللي هي اوميغا ام بريم راها كتوافق تيتا. ار دو ام كيساوي ام بريم، هذه كتعطينا ان المسافه اوميغا ام كتساوي المسافه اوميغا ام بريم، هنا ام. دونك المسافه اوميغا والزاويه اوميغا ام اوميغا توافق تيتا بترديد دو بي. غنجيو لهاد المسافه هي المعيار ديال الالحاق ديال هاد المتجهات، بمعنى غيكون عندي المعيار ديال زد ناقص اوميغا كيساوي المعيار ديال زد بريم ناقص اوميغا. المعيار ديال زد ناقص اوميغا كيساوي المعيار ديال زد بريم ناقص اوميغا. يعني الا درت واحد فيهم على الاخر غادي ندير يساوي واحد، يعني غندير زد بريم ناقص اوميغا على زد ناقص اوميغا كيساوي واحد، هذا على هذا كيساوي واحد. دونك هذه غتعطينا باللي زد بريم ناقص اوميغا على زد ناقص اوميغا راه كيساوي واحد. وهاد الزاويه القياس ديال هاد الزاويه ديجا شفنا طريقه باش كنكتبوه بدلاله لاغومون، غادي نلقاوه راه كيساوي لاغومون ديال اش. عندنا هنا ام بريم زد بريم ناقص اوميغا على زد ناقص اوميغا، غتخرج لنا زد بريم ناقص اوميغا على زد ناقص اوميغا كتوافق تيتا بترديد دو بي. دونك دابا واحد العدد العقدي كنعرفوا لو موديل ديالو كيساوي واحد، وكنعرفوا لاغومون ديالو كتساوي تيتا. اذا راه هذاك العدد العقدي، هذا العدد العقدي زد بريم ناقص اوميغا على زد ناقص اوميغا راه كيساوي اكسبونسيل اي تيتا. دونك حنا بغينا زد بريم، غادي نديرو زد بريم راه كيساوي زد بريم ناقص اوميغا راه كيساوي اكسبونسيل اي تيتا عامل لزد ناقص اوميغا. و الا بغينا زد بريم بوحدو غتبقى لينا زد بريم راه كيساوي اكسبونسيل اي تيتا عامل لزد ناقص اوميغا زائد اوميغا. اللي ما فهماش غادي يوضع هذا كامل هو غران زد، غادي يلقى غران زد كيساوي واحد ولاغومون ديال غران زد كيساوي تيتا، وغادي يرجع ليكريتور اكسبونسيل ديال واحد العدد العقدي فاش كنعرفوا لو موديل ديالو وكنعرفوا لاغومون ديالو. فاش كنعرفوا لاغومون ديالو ولو موديل ديالو كيعني ان هذاك العدد العقدي اللي هو غران زد كيساوي اكسبونسيل اي تيتا، وغتخرج ليه هذه. بالنسبه لونسومبل دي بوين، الى عندي زد ناقص زد ا كيساوي ار، هذا كيعني ان هذه دائره مركزها نقطه ا ذات اللحاق زد ا والشعاع ديالها ار. الى عندي زد ناقص زد ا كتساوي زد ناقص زد بي، هذا كيعني ان لونسومبل ديال هاد لي بوين اللي كتحقق ليا هاد المتساويه راه الواسط ديال القطعه ا بي، لا ميدياتريس دو سيغمون ا بي. واللي كيلقى مشكل في لونسومبل دي بوين
هنايا فاش تبغي تحدد لونسومبل دي بوان غادي توضع زد راه كيساوي اكس بلس اي ايكغيك، وغادي تقلب على ليكواسيون كارتيزيان. هي هنا في هذه الحاله غتخرج لك المعادله ديكارتيه ديال الدائره، وهنا غتخرج لك معادله المستقيم، وقدر في بعض الحالات تخرج لك هنا معادله بحال المعادله ديال الدائره ولكن الشعاع كيساوي زيرو. هذا كيعني ان مجموعه النقاط هي نقطه واللي هي المركز ديال هذه الدائره. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو، كنتمنى انكم استفدتوا فيه، وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. اعانكم الله اي بون كوراج.